والله القمرة سهلة، والله القمرة سهلة ما شاء الله. مال واش دا؟ وباش يحيد من تما. القمرة ما شاء الله. اللي جاو عندك تهلاي فيهم. مرحبا مرحبا، نتهلا فيهم بالعطي الله. مرحبا والله راه مرحبا بيهم ياك، جابتهم من الوقت يجيو عندي. والله العظيم الا كيعجبهم هادشي، تيقول لك راه ملي كنتفرجوا في جداك راه كنرتاحوا ليها، كتعجبنا بالطياب. وجابتهم الوقت نطيبوا ليهم. الله يجيب ليها ويسهل عليها بنيتي، الله يعاونك ويحفظك. امين. وانا مداعين معك، وانت وليدي راه قد جا وليدي راه عيانه، احنا ما حقوش. يا وليدي داكشي داكشي على عينك. ماشي وليدي على عينك، راه ما القضية عيانه. واش داكشي جدا؟ وليدي القضية عيانه، الزيت هذاك حقك تاع الزيت. الله يحفظك. هاك وليدي حقك تاع الزيت. الله لا يطرو تبارك الله. ها يا وليدي ها. جاك الخير جدا. ها يا وليدي ها هو. الله يحفظك، بارك الله فيك. حقك تتمن الزيت وليدي، القضية عيانة مرة تسهلي عندنا أكثر. ويلي. يعني راه القضية راه شايفة على عينك. الزيت ما عطاش هذا العام، الزيتون ما عطاش. شامني عطايشيني داك الشيء؟ راه بحال ما عطاش عطيتيني. ويلي يا وليدي، مالك راك تتا ولد الدار. الله يحفظك. راك تتا من الدراري. الله يحفظك. بحال بحال. الله يحفظك اجدة. الله يحفظك، الله يطول لي عمرك. امين امين امين. امين. انتوما جدة مسكينة شنو عطاتني؟ ايه طرو ديال الزيت باقي يلاه طحنوه. قالت لي ضروري دي باش تفطر. والله يحفظك اجدة. الله يعاونك. الله يطول عمرك. الله يعمر ربي، الله يرضي عليك. امين. الله يرضي عليك اوليدي، راه ما عمرك تخصي يا وليدي، راه حنا معاك. امين. احسن دعوه. باش ما حطيت يدك راه حنا معاك. احسن دعوه تقدر تسمعها، احسن دعوه ما شاء الله. شوف بغيت نبكي واحد الله داكشي لداخل. الله يحفظك اجدة. الحمد لله الحمد لله. بارك الله فيك. وليدي اسمح. امين اجدة. اسمح لي راه محق وجهك. الله يحفظك مسكين. وانت والله تا خير كثير بالله، والله تا فرحت بالله. ايوا ربي يفرحك. الله انت راه واخا تعطيني كاس ديال الزيت غنمشي فرحان، ما عنديش مشكل. الحمد لله. حق الله العظيم ما شاء الله. الحمد لله. عرفتي فيه واحد الريحة ديال الزيت العود مازال جديد ما شاء الله. la famille الله يطول اعماركم كاملين، كنشكركم كاملين على كاع الميساجات اللي كتخليو لينا. راكم كيف ما كتشوفوا حنا كنتقاسموا معكم داكشي ب les détails. الناس اللي متبعيني وعارفيني من المرحلة الاولى ومن كلشي راه عارفيني كيفاش داير. الحاجة الوحيدة اللي محتاجكم هو انكم تدعوا معايا وتوقفوا معايا في المرحلة، حيت vraiment محتاجكم ان شاء الله باش نزيد لقدام. دعوا معايا ان شاء الله يسر لي ربي، لقاو شي خديمه تقاتلوا، حيت مازال داير بزاف الاهداف في حياتي ان شاء الله، بغيت نوصل لهم وما يخيبناش سيدي ربي ان شاء الله، ما غيخيبناش جده. الله يحفظك. امين اوليدي. امين. داعي لي مع الوليدات. ها الوليدات، ها اللي داخلين الوطن والخارجين الوطن، الله يرضي عليكم. امين. والله يعاونكم. امين. والله يحفظكم اوليدي. امين. الله يحفظكم والله ينوركم، ورحنا عاطينكم داكشي اللي بخواطركم، رحنا عاطينو ليكم. امين جدا. عاونتونا الله من ربي يعاونكم. امين امين جدا. ربي يحفظكم وينوركم. امين. ايوا وليدي هذا شي عليكم. الله يحفظك يا جدا، بارك الله فيك. اجدا تدير لنا البطبوط اليوم. الله ينام بطبطانه اليوم جدا. نتوما العريسات اليوم حلفوا عليا، قال لي والله ما تمشي الا ما درتي البطبوط. درنا لك البطبوط وكليتي اليوم قسما بالله. ها؟ ويه وين تاكلي معانا؟ الله العظيم حلفوا عليك والو ما تمشيش. ها هما هنايا باقيين يلاه طيبوه سخون مع زيت العود ان شاء الله يجي زوينة زده. ويه وليدي الله يحفظك. اش دار والله ما تفرطت في المقداع وفي هادشي، ما تفرطتش فيه كاع والو. عرفتي دابا شحال الساعة؟ والله دابا تقريبا تكون شي 8 ولا 8:30. وجدة كطيب لينا في البطبوط على الرداد. ها نشوف شوف ما شاء الله. انت راه سعداتي انا ناكل البطبوط زيت العود في هاد الوقيته، راه ما يمكنش، راه ما ياكل انا مرضي جدة. ها؟ وي راك انت مرضي. الله يحفظك. جدة مسكينة حتى هي راه كانت مرت عمي اللي كانت كتخبز، وجدة جات كملت ليها الخبيزات. يعني الوالد بعدا راه دوشنا عليه كما شفتو كلشي، دوشنا عليه نقيناه تهلينا فيه. الله العظيم رضات الوالدين راه ما كاينش بحال بنادم. الوالدين ديالك تهلا فيهم باش ما قسم الله، ياك جده؟ وي الوالدين بحالهم. حاجة يا وليدي ما تعرف بقيمتهم حتى نهار يمشيو عاد تعرف بقيمتهم والله العظيم، ياك جده؟ وي يا وليدي دايم الله. وليدي زينين حيانين ملي خطاونا راه ما تيطلع لنا حتى واحد. ياك اجده؟ الى الله وجي الى الله مسكين يجي على حمار ويجي تيطل ويجي تيشوف. شتي الوالدين شحال زوينين. انوار اش كدير؟ ها؟ واش دابا الخبز؟ باقي. ها؟ بقى واحد وحده. هاي عندهم الدراري الخبز ما يبيعش. خاف انا عابو لما المال وقت ما درتيش خبزي. ياك؟ مال الدنيا هانية. خاصها هكا. ماشي مشكل، ندير لك شبوله هنايا. هذا راه وقع دغيا كيطيب، ماشي بحال الاخر. ماشي بحال الشعير. ياك؟ الشعير كيهز الطياب. الشعير كيهز الطياب. عندي نيت حشيت تاع الذرة لا بغيتي محراشات. بغينا نديرو تا من بعد جدا. الدنيا هانية. عندك ضربك شي ضربه انا جدا؟ لا. ها؟ لا. هذه هي الحياة ديال البادية والناس الباديين اللي كاينين في العروبية، الحياة ديال الناس العروبية في البادية. والله العظيم هذه أحسن حياة قسما بالله اللي كتعجبني وكنموت عليها. شوف هذا الجو ديال البرد راه ما يمكنش، حق الله العظيم كتكون واحد الطبيعة راه ما كاين ما أحسن من ديك الحياة البدائية ديال الناس البدائيين ديال داكشي القديم. والله العظيم كتحس بصراحة يعني طبيعة الإنسان والإنسان كيفاش داير، يعني كيرتاح مور ما كيشوف الحياة بحال ما هكا، يعني ماشي الحياة ديك المتصنعه، الزليج، la musique، الرخام وهداك الشيء. يعني بصراحة ما كتلقاش راحتك فيه بكثر ما كتلقى راحتك بحال في هاد الحوايج، في التراب، في شي حاجة اللي قديمة. بصراحة كتكون كتحس بواحد الراحة النفسية اللي ما يعلم بها غير الله سبحانه وتعالى. واش حتى نتوما كتحسوا بحال هكا ولا غير انا بوحدي؟ ياك جده قلت لهم ما كاين ما احسن من الحياة ديال الناس البادية، الناس قدام العروبية. الحمد لله الحمد لله زينة العروبية. زينة زينة وين هاد ما تبغاها، ما بقاش بغا هاد الجيل. لا ما تبغاها هاد الجيل. ايوا مساكن نتوما راك عزيتي ليهم، راه ولاو كيقول لك جده، وبصراحة راك الحمد لله والله العظيم الحمد لله الحمد لله. دغيا طابت. دغيا وحلفوا عليا العرايسات قالك والو ما تمشيش جده. وما تمشيش ديري معنا تاكلي معنا لا قسم الله، تاكلي معنا البطوط. ياك؟ وياه. شوف مسكينه قالت لك والو والله ما تمشي، لا هما العرايسات قالك والو، ناضوا في هذاك الليل وناضوا طيبوا بطبوط عمرو واجي قال لك كاين زيت العود. ما شاء الله تا راكم عارفين زيت العود فهاد الوقيته في البرد راه كيتعاشر مع البطبوط ومع الحاجة السخونه، surtout طايبه على الرداد راه كتجي يا سلام والله العظيم. غير جده والوليدات تا هما اللي كيتفرجوا فيك راه كيعجبهم هادشي. هاني ها هما يشوفوا. راه لا جاو عندك جده تهلاي فيهم. اللي جاو عندك تهلاي فيهم. مرحبا مرحبا نتهلا فيهم بالعاطله. مرحبا والله لا مرحبا بيهم. ياك جابتهم من الوقت يجيو عندي والله العظيم الا كيعجبهم هادشي، تيقول لك راه ملي كنتفرجوا في جداك راه كنرتاحوا ليها، كتعجبنا بالطياب. جابتهم الوقت نطيبوا لهم على العافية، نطيبوا لهم في الخباز، نطيبوا لهم على الرداد. والله العظيم راه تيقول لك باغي نجيو عند جداك راه عزيزه علينا الله يعمرها دار. الحمد لله الحمد لله. راه تيقول لك راه حسبناك بحال جدانا. ويا وليدي ويا. وحده مسكينه قالت لك قول جداك داعى معايا. والله العظيم تيقول لهم دعا معايا ان شاء الله وليدي ندعوا معاها بالخير ان شاء الله. داكشي اللي بغات في خاطرها حنا. وحده قالت لك قول جده دعا معايا بالذريه الصالحة، مسكينه ما عندهاش الوليدات وما عندهاش داك مجوجه وما عندهاش الوليدات، ما عندهاش وليدات. الله يجيب ليها والله يفرحها بقلبها. امين. والله يجيب ليها شي وليد ولا شي بنيه ولا تفرح بيهم. امين. الله يجيب ليها ويسهل عليها بنيتي. الله يعاونك ويحفظك. امين. وينوركم. الله من ربي يكون معاكم داخل الوطن والخارج الوطن. امين جد الله يحفظك. والله يعاونكم والله يرضي عليكم وهذا جهدنا عليكم وليدي. امين. فرحنا وفرحكم. امين. ان شاء الله مجموع ويحفظكم انتم ونبي. الله يطول عمرك يا جده. ربي يحفظكم وينوركم. امين. انتم وياه. امين. ويصلحكم. امين. الله من ربي يكون معاكم. صافي جده ساليتي. صافي هادشي عطا الله وليدي. والوليدات دابا راه شهيناهم جده في هادشي. والله اسمح لينا منهم. اسمح لينا منهم. الرداد باقي سخون، العافية باقي سخونة نتوما بطبوط ها هو وجد وجده هي سالات، وحنا نمشيو نديرو ان شاء الله الطبيصيل ديالنا، نتعشاو ونقضيو الغرض داكشي اللي قسم الله. وراه كيف ما قلت لكم راه ما كاين ما احسن من الحياة ديال العروبية هنايا في العروبية، اقسم بالله راه شي حاجة اللي فوق قياس. هاد الدخان هادشي هذا كاين الناس اللي عندهم تحرق ما يتم وما كيلاقينش هادشي هذا، والله ما لاقينهم قسما بالله. كيبغيو هاد الاجواء يعيشوها surtout مع العائلة ومع الحباب، يعني صراحة بدينا كنفتقدوا هاد الطبيعات وهادشي هذا. والله الا شي حاجة اللي زوينة ما شاء الله. صافي جده الله يحفظك. مسكينه راه انا نزعلك. ها؟ هاك دير الكشينه. هاك.